احضنيني احضنيني كالسماء وعانقي روحي وكوني شفاء. علميني كيف اكفو على أورقة يداك وأقبل جفاها. أمريني بغنائك بضجيجك بنداء حروف أمي واسمعيني صداها. يا قاتلة همي وألمي بابتسامة من شفاها. يا هدية الرب لي يا جميلة في عتابها وفي رضاها. يوم ترضي يوم ترضى يرضى كل الكون عني. ويوم تبكي تجافين الحياة لقاء بكاها. من أجمل ما قرأت للمبدعة رباب حسن.